Hi حبايبي، كيفكم؟ اليوم اجيت على شركة World of Business. اليوم التقيت بشخصية كتير مهمة، يا حزركم مين بتكون هالشخصية؟ بودي بودي بودي. ايه يا اخوان، معنا اليوم مين؟ محمد. المهم اليوم قررت انا ومحمد بشركة World of Business انه شو نعمل؟ نعمل عدة تحديات. ايوه، ومين بده يفوز يا حزركم؟ أنا. لا انا بدي افوز. اكيد انا. لا انا راح افوز. ليك بتعرف ليش؟ لانه وراي متابعين بوقت الشده شو بيعملوا؟ بياكلوا الصخر، فما راح تفرق معنا احنا. شو بدنا نبلش بالتحديات هلا. جاهز؟ جاهز. راح تخسر بس. لا لا راح تخسر. اكتبوا يلا انتوا خلينا نبلش بالكومنتات. بالتحديات. واحد، اثنين، اثنين وشوي، ثلاثة. لك اسرع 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 اسرع، بطيء بطيء بطيء. يا اخوان حسوا انه هو غشاش، كيف شايفهم؟ لا من برا ما حدا يساعد، من برا. ليش هيك؟ لا لا فيها غش. وهي هلا ربحنا. ما بصير هيك. وهلا هو بده يغمض لي هلا عيوني، يلا غمض عيوني اشوف. Okay اسمع، انا مش شايف شيء. هلا بنشوف مين بده يربح. لا مش شايف شيء انا. يلا فرد لي هن هون، قصدي هدول هدول، يعني انا مش شايفهم. مش شايف شيء انا. يلا بلش. واحد، اثنين، ثلاثة. يلا. ليش هيك؟ قديش بعدلي؟ بطل معك في وقت، على السريع. 9، 7، 7، 6، 5، وينهم؟ 4، الله يوفقك 2، سفاح. 1. خسرت. لا شو هاد؟ اسمع انت بعتها لهديك اخر وحده صح؟ انا من الاول قلت لك ما رح تربح. لا لا انت بعتها. لا يا اخوان اكتبوا لي تحت بالتعليقات هو بعد هيدي الكوباي ولا لا؟ اكتبوا لي تحت بالتعليقات لانه حاسس فيها غش انا. خلص لك انا بطلت العب. ما انا من الاول قلت لك ما رح لا تربح. بغش هيدا، ما بصير هيك، بدي افوز انا. Okay هلا بدنا نبلش بالتحدي الثاني. طبعا بالتحدي الاول كانت كنت انا ربحت يعني 1-0. لك انا اللي ربحت 1-0. 1-0 الي. 1-0 لإلي. طيب يلا بمشي لك اياها انا، عرفتوا كيف علي؟ المهم ما راح تفرق معنا بالتحدي الثاني. هلا شو ماسكين كل واحد شلمونه، ارجيني اياها الشلمونه الثانيه. Okay وبدنا نشفط هدول الحبات ونحطهم بقلب الكوباي. Okay طبعا انا راح افوز لانه انا بسموني الشفاط، عرفتوا كيف علي؟ لا لا اكيد انا اللي راح افوز. لا ما انا شفاط، عرفت كيف قبل علي؟ شوي قلت هيك وربحت انا. ما بأثر، هاي مش غش، هاي انا جعبل اكل. المهم يلا. يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. يحموا لقلبك شو بتتفلفص. فزت، انا فزت خلص. انت اكيد غشيت. لا ما غشيت، أكيد وعرض أنت النور غشيت. ما غشيت، بحلف لك بالغوالي، صدقني صدقني ما غشيت شيء. اكتبوا لي اذا غشيت، اكتبوا لي تحت بالتعليقات. Okay ما okay. هلا صرنا 1-1، وهلا شو التحدي الثالث والاخير اللي بيفوز فيه هو اللي راح يربح وراح ياخذ الجائزة الذهبية اللي جايبينها نحن من وين؟ من ال dark web. Okay؟ طيب. يلا. وهلا التحدي الثالث. في ارقام موجودة تحت، تحت. وهن الاغراض اللي تحت هن نفس اللي فوق لكن مخربطين. نحن لازم نعرف الرقم اللي هو موجود فوق عشان نعرف مين راح يفوز، واللي بيجمع اكثر نقط هو راح ياخذ الجائزة الذهبية اللي موجودة من وين؟ من ال dark web. Okay هلا نبلش التحدي. طبعا انا راح ابلش اول شيء، تعرف ليش؟ قولي ليش. ليش؟ صراحة ما بعرف، بس المهم راح ابلش انا. Okay يلا. Okay معنا هيدي رقم 2. غلط. Okay ومعنا هيدي رقم 1. غلط. خاف الله طلعت غلط. طب هيدي رقم 1. غلط. قلت لك بدك تخسر. على اساس انت بتعرفهم يعني. آه. طب هيدي رقم 3. صح. وحد الله عن جد؟ غلط. كفو. هاي بكون 1-1 الي 1، انا ربحت. Okay. نشوف دورك، يلا جرب. وهلا انا حبايب بدي بلش. هيدي رقم 1. صح. وحد الله، لحظة، في غش. هيدي رقم 2. غلط. هيدي رقم 4. غلط. هيدي رقم 3. صح. يعني هو فاز؟ نعم، قلت لك من لا، لا. الاول انا بدي فوز. يا بودي انت مش قد اللعبة هاي. اخوان فيها غش، انا متاكد في شيء، في شيء، صدقوني. اسمع، طب اسمع، عشان انت فزت هلا. ايه. انا هلا راح اجيب له الجائزة الذهبية اللي موجودة من وين؟ من dark web. يلا هلا راح اجيبها واجي، okay؟ خليكم معي. بودي، يا بودي، تعال ساعدني. يا بودي. لازم انقذه. يا الله وينه؟ هلا كان هون، كان هون، هلا وين راح؟ شو جري؟ وينه جري؟ شو؟ هل تستلمونني؟ وين يعني؟ مش فاهم. وراي؟ وين وراي؟ ما في حدا وراي. الجهة الثانية؟ يا الله، جري خطف هذا الإنسان اسمه محمد، راح أجيبه أنا. يا الله، يا الله، ساعدني يا بودي، فك لي الوثاق. يلا جاي، ما تخاف، لك أنا بودي ولا راح أنتقم منك. أوه. لا تخاف، إني قادم لك، سوف أنقذك وأتخلص من الوثاق. عرفت كيف علي؟ يلا يلا يلا، فك لي الوثاق يا بودي. يا مخرج هات المفتاح. ايوه شكرا لك. فكوا انت يا عزوز، زبطوا، انت مفكوك اصلا. يلا. اوه يلا يا مخرج، وين المخرج؟ مخرج هات الجائزة. من هون. شو هاي؟ هاي هي؟ شو هاي؟ تعمل فيها شاي بالليل ما تكون هيك انت واصحابك. هاي الجائزة. الجائزة الذهبية من ال dark web، مصنوعة من شركة World of Business. يا الله، خلص تاخذها انا، بدك شيء؟ لا لا، انا اللي ربحت. مزبوط، هو ربح يا اخوان، انت بتستاهل كل شيء، برافو عليك. حطوا like يا اخوان لانه عن جد بيستاهل ربحه. اسمع، انت خفت بس اخذك جري؟ ايه. عن جد؟ ايه، شكرا لانك انقذتني. كفو. اسمع يا اخوان، حطوا لايكات كثير عشان جيري ما يرجع يخطفه مرة ثانية، okay؟ يلا شي يا اخوان، سلام.